اليمين، لو لعب ناحيه اليمين والخطوره قائمه. ديفينيه قلت لحضراتكم خطيره، وقلت لحضراتكم اخطر لو لعب ناحيه اليمين، وقلت لحضراتكم خطا قاتل يذكرنا بخطا تريزيجيه في مباراه اهلي بني غازي. يعني مكان كره احمد شديد ما حطش رجله مظبوط، 3 4 مرات الكره هربت منه. هذا هي، انما يا ولد يا ولد يا صلاح عدى بشكل حلو، حطها في اليمين. ما كانش عنده الانانيه بقى، ولعبها مظبوط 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 مظبوط. دفاع الاهلي الاربعه يتجهوا اتجاه والكره في مكان تاني، وفي ثغره. مطلوب مؤتمر علمي لكره القدم الاهلاويه، كيف يمكن ان تثبت خط الدفاع، توقف اللعيبه في العمق الدفاعي في الهجمه المرتده اللي فيها السرعه مع محمد صبحي، انما رجعت له تانية فلعبها هو على طول الاماميه، وادي السقوط على الارض. حكم اللقاء بيقول ايه؟ ضربه جزاء. انما بقول لحضراتكم بذكاء وبطاقه صفراء لرامي صبري، انها الاثاره. اين انت ايتها الاثاره في مباريات انبي والاهلي؟ تعقدين اتفاقيه متلازمه. شوفوا حط جسمه يا ولد، عصفور الصعيد يا ولد يا ولد يا ولد. حط ورطه انطلق بسرعته، حط جسمه هو كده خفيف سفيف زي ما بيقولوا في العاميه المصريه. انما الراجل يعني ورطه في ضرب جزاء وانذار. والمواجهه ستكون بين من؟ عبد الله السعيد ام رامي ربيعه ام مسيدان؟ والله عبد الله السعيد في مواجهه مع محمد عبد المنصف. عبد الله السعيد وداخل باتجاه الكرة وعلى طول قوية وسجدة شكر. عبد الله السعيد يصحح الاوضاع للنادي الاهلي مع الدقيقة 28 من ركلة جزاء. هكذا هي دوما مباريات الفريقين انبي والاهلي، ايا كانت البطولة وايا كان الملعب. يعني هذا تقدم ذاك تعادل. وهل تعتقد ان المباراة ستنتهي عند هذا الحد؟ لا.